معايا. اجيو نشوفوا اشنو صيفطوا لينا عاوتاني الحباب ديالي في الانستغرام. الاخوان، بعض المقاطع اللي مضحكة بزاف. المهم، الا بغيتي حتى تشارك، تبقى تصيفط ليا شي مقاطع مضحكه. المهم، اي حاجة نديرو عليها réaction. هاي الانستغرام ديالي، وشعارنا الليلة غتكحل. يلا، وانا ري خريت بالضحك. تفرج واحد شوية وطير. صافي، واحد شوية بقات لك غير واحد شوية اختي وطيري. واش دخلنا لكم بالله؟ واش دابا هذا الشطيح؟ هذيك خص هادي تدخل مساحات جينيز هادي. الله يعطيك الصحة، الله يعطيك الصحة. صراحة فرجتينا ومتعتينا. الله يعطيك الصحة، الله يعطيك العذاب. علاش ضحكوا؟ يا راه باين علاش ضحكوا. واخا تكون فقيه غتضحك غتضحك، راه باينة. نيتهم خايبة. هاد جات ثلاثة، هاد ثلاثة نيتهم خايبة. مازال كيضحك هذا ومول الكحل مازال كيضحكوا. المهم، الا وصلت حتى لهنا ما تنساش ديك like، تابونا في القناة باش تكون ما جديد، وبسلام عليكم. غيجيبها في عظامو، غيجيبها في عظامو. هاد خونا غيجيبها في عظامو، عقل عليها. واش قلت لكم الاخوان غيجيبها في عظامو ولا لا؟ راه قلت لكم غيجيبها في عظامو، وباينه علاش الدراري ما كيعيشوش بزاف. ها علاش الدراري البنات ما كيعيشوش بزاف. او وكسيري يا احمد، كسيري. كيبيعوا العجل. والله الا متاكد 100% غيطيح غياكلها. عقلوا عليها، عقلوا، راه ما كملتش كاع الفيديو. عقلوا ياكلها ديال بس. ولكن الاخوان، الا وصلتوا حتى لهنا ما تنساش ديك like، تابونا في القناة، وكتب او خلي الاراء ديالكم في الكومنتات. المهم، ديك كتب شي حاجة، كتب راك حامض، غير كتب، وغير كتب اصاحبي شي حاجة في الكومنتات، نشوفوك في الكومنتات. هادشي اللي بغيتي انا. غير وفراني يا احمد، واسي احمد. صافي، طاح طاح. المهم، سي احمد كلاها. اضحك محمد، اضحك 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 عبد الله، اضحك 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 يلعن، اضحك اضحك. واعطيه البلاصة في الطوبيس. تبع الفيديو. يلا، هذا هو الحاج اللي كنوض وكنعطيه البلاصة في الطوبيس باش يجلس. يا ودي يا ودي. وفي الاخر ملي بغى يصلي غيقول لك جيب لي الكرسي نصلي، رجلي كيضروني. يلا، المعنى الحقيقة ديال جمع راسو بالنص. فرج. صافي، سالات الحفلة، سالات الحفلة. الله يعاونكم.